يسعد لي اوقاتكم يا احلى متابعين. اليوم وصفتنا ال lazy cake او السوكسي بطريقة كتير سهلة. 400 جرام بسكوت سادة رح نكسرهم، ما بدنا ننعمهم كتير، نخليهم شقف كبيرة. بعد ما كسرنا البسكوت كلياته، هلا رح احط بطنجرة كاستين حليب، رح احط لهم 3 معالق كبيرة سكر، 3 معالق كبيرة كاكاو، رح اعمل لهم تحريكة على البارد. هلا رح نحطهم على النار لحتى يغلوا معنا. وهيك اخواتي بعد ما غلوا معنا، هلا رح احط فوقهم 100 جرام شوكولا، اي نوع شوكولا طيب عندكم، رح دوبهم بقلبهم. بعد ما دابت معنا الشوكولا، هلا رح احط لهم معلقة كبيرة زبدة. وهيك بعد ما دوبت الزبدة، هلا حطيتهم على جنب ورح خليهم لحتى يبردوا مشان ما يتشتش معنا البسكوت. وهيك اخواتي بعد ما برد معنا الصوص، هلا رح احطه فوق البسكوت، رح نحركهم كثير منيح بالصوص. هيك اخواتي بعد ما البسكوت كله شرب الصوص، هلا رح فضيهم عندي بالقالب. انا عندي القالب مجهزه وصافف بارضيته بسكوت مثل ما انكم شايفين. هلا رح فضي الصوص فوقهم هن والبسكوتات. هلا رح نوزعهم، نحاول يكونوا بنفس السماكة. هلا رح صف فوقهم كمان طبقة تانية بسكوت على الوجه. هلا هيك بتكون صارت جاهزة. هلا رح نفوتها على الفريزر اقل شي 3 ساعات لحتى تكمش معنا كلياتها. بعد ما بردناها بالبراد، هلا رح نعمل هيك بالسكين على الداير. بعد ما سوينا الداير بالسكين، هلا رح نشيلها. هلا هيك ما ضل غير انه نقطعها. وهيك اخواتي بعد ما قطعناها، شوفوا لي هالمنظر ما احلاه. هيك بتكون وصفتنا اليوم صارت جاهزة، ان شاء الله تعجبكم. لا تنسونا بالمتابعة واللايك، وصحتين وهنا للجميع.